السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو. كما تتشوفوا انا تحت طلب واحد السيدة قالت لي بغات تعرف الصباط كيفاش كيركبوا فيه الطراسن، وقلت علاش ما نشاركش معكم كاملين اخوتي. كما تتشوفوا هنا عندي هاد البريم، كاين البريم اللي مفتل بروم بحال ما كاين، وكاين البروم الله يسري بحال دابا. هذا هو المفتل كيفاش كيبان لكم هو المفتل، والبريم الاخر هذا هو طرسان. يعني كاينين جوج، كاين طرسان وكاين مفتل. كما تتشوفوا انا كنعلقهم بحال هكا باش يبقاو هابطين ليا على الخيط ديال الماكينة البنات. كما تتشوفوا هنايا كاين، انا غنركب غير جوج عيون، واخا تما كاين ثلاثة العيون غادي نخدم غير بجوج طراسن، حيت هذا غير طراسن ماشي الزيكزاك. الا كان الزيكزاك واخا الماكينة كتخدم الخدمة ديال الزيكزاك، ولكن حنا كنخدموا غير بجوج طراسن. كاينه الا كان الزيكزاك كنديروا ثلاثة، ولكن حنا دابا ولينا كنخدموا غير بجوج. كما تتشوفوا ركبتهم من تما في هذوك العيون. وهنا البنات كما تتشوفوا الصباط، هنا غنهز الصباط فيه واحد العين، ما عرفتش واش كتبان شوية ولا ما كتبانش. المهم الصباط راه فيه واحد العين، انا هزيته باش تشوفوني كيفاش ركبته، يعني ما دوش الطراسن من تحت الصباط. كما تتشوفوا هنا ركبت الطرسان الاول البنات، حيت العين كتكون صغيرة شوية، هذاك الشيء علاش كتبغي تلقى الطرسان باش دغيا يدخل في هذاك العين. كما تتشوفوا البنات هنا ركبتهم بجوج وبديت كنخيط بهم. هانتوما البنات يعني راكبين في العين ديال الصباط. هنا غنخدم هاد الطرسان ديال الهبطه، كندوزو ثلاثة طراسن. هاد الطرسان كندوزو غير بوحدو، دابا هذا الوسطاني كندوزو غير بوحدو. كنجي هنا وكنقطع طرسان باش يعطينا في الثانية، كيولوا عطينا ثلاثة طراسن، ما كندوروش الثاني. دابا هاد الطرسان الثاني اللي غادي ندوز دابا. هاد الهبطه البنات راه déjà مشاركة معاكم، ولكن غير مني بغيت نصيب طراسن خصني بغيت نشارك معاكم الخدمة كيفاش ركبت طراسن وكيفاش خدامه. هنا البنات هذا الطرسان الثاني شوفوا كيفاش غادي يجي، يعني ما كاينش الفرق كتلقى داك الشق في الجلابه، لا كيكونوا غاديين طراسن على بعضياتهم، ما كيبقاش داك الشق، حيت الا كان الشق في داك في الطراسن يعني فروقين على بعضياتهم كتبان لك واحد الشق ديال الجلابه، ما خاصوش يكون، خاص الهبطه تكون غاده مقاده. كما تتشوفوا هنا واخده واحد القياس ديال الصباط، كيعطيك واحد القياس، يعني كتبقى عينك ميزانك كما كنقولوا، كتبقى عينك كتشوفوا والغاديين طراسن مقادين. هنا دابا غادي طالعه هنا في الطوقه البنات، وهذا القب كما تتشوفوا القب كنديروا السفيفه من الداخل. انتم البنات كما كتشوفوا هنا كنديروا السفيفه ديما، القب سفيفه من الداخل، القب ما كتجيش فيه سفيفه من برا، خصها تكون من الداخل لان كيتقلب البنات. ملي كنلبسو كيبان من الداخل كما تتشوفوا، واخا طراسن راه كيبانوا من برا، غير القب خاص السفيفه تكون من الداخل. هنا البنات بعد ما كملت هذيك راه بحال تقطع ليا الخيط، عاودت ركبته البنات كما تتشوفوا. انا غنعاود نشارك معكم الهبطه الاخرى. انا ركبت الخيط البنات كما ركبته، كما الطريقة في الاول كما ركبته، هانتوما كتشوفوا حتى قاديتو راه هو كيف يبان لكم، يعني راه غادي نخدم به. المهم قاديت الخيط هانتوما البنات، راه كيتم غادي ملاقي هو بوحدو بلا تحطيه في الجلابه تبدا تخدمي به، حتى الماكينة كتخيط زيكزاك كتم غادية جامعه الخيوط كما تتشوفوا هنا البنات. انا نكمل القب دابا، رجعت للطوق غادي نكمل الهبطه ديال الجلابه كما تتشوفوا. غنبقى غاده بحال هكا كما تتشوفوا البنات. هنا راه كتبقى غادية مقاده. شوفوا الهبطه راه ما كيبان لكم لا الشق لا حتى شي حاجة كما تشوفوا. شوفوا حنا نديروا ثلاثة طراسن، الطرسان الاول غير نقطعوه غير الوسط، والثاني هو اللي كندورو به الجلابه كاملة، كندورو بالطوق والقب وعاود نهبطوها البنات. ولكن ديما كنبقاو مركزين على الهبطه، ما كيجيناش في هذاك الشوق ديال سميتو الثوب كيبان، لا خاص الطراسين يكونوا ملاقين باش ما يجيش داك العيب ولا الشوق يبقى يبان، حيت ما غاديش، ما خاصوش يكون، خاصها تكون غدا الهبطه مقاده كما تتشوفوا هنا البنات. ها نتوما كان غادي نبقى غاده بحال هكا البنات في هذه الخدمة. راه حتى هنا كنجيب هذاك الطرسه الاول حتى هو غير من الوسط. هنا البنات بعد ما كملت هاد الهبطه هبطت الخيط قطعته. دابا غنعاود ندوز واحد التسفيفه رقيقه. شفتوا كيفاش جات البنات؟ كتبان لكم قاده الهبطه، يعني ما كاينش شي حاجة شي شق ولا شي حاجة فيها، لا. هنا البنات غنرجع نخدم الهبطه ديك الفتحة ديال الجلابه من القدام، كنعاود ندوبل ليها طراسن باش تعطي واحد ديكور. شوف كيفاش كتبان عامرة شوية، ماشي بحال الهبطه كيفاش هي. المهم كنزيد في هذاك الطرسانه البنات، حيت هي داز غير بخيط دوزت هذوك الفتحة ديال من القدام، كتبان لك غير خط خط. اللهم انزيد فيها جوج باش تجي باينة شوية. هنا البنات هاد الجيب فيه 15 سنتيم، واخا انا راني دابا سمحوا لي غلطت فيه، ولكن غنعاود معكم الجيب الاخر الثاني ما غاديش نغلط فيه. شفتوا العبارة ملي كنشدو هذه الفتحة ديال الجلابه، هذه كيكون الجيب، والفتحة ديال الجلابه اللي كتكون في الجناب البنات كما تشوفوا هنا، هذه غير الفتحة اللي في الجناب. هذيك الفتحة في الجناب كنديروا فيها 25 سنتيم. انا نعاود معكم هاد الجيب البنات. هنا كناخذ العبار بحال هكا، شوف هاد كناخذو على الصباط من هنا، وكناخذ على الماكينة. شوف كيفاش كندير، نرجع نهز هاد فين طراسيت ونرجع طراسي في البلاصة الاخرى، يعني 15 سنتيم كنديروها في الجيب البنات، 15 16 مهم. وكنطويو هذيك الطية بحال هكا باش يعطينا الجيب مقاد. ملي كنتمو جايين ملاقين الجلابه كيعطينا واحد الجلابه كتجي مقاده. هنا البنات الجلابه الفتحة ديال الجلابه كيفاش اللي كتكون في الجناب كيف مناش، انا غير كنعبر ما كناخذ سنتيم حتى انا شاده العبار. كنجي لهاد البلاصة بحال هكا ديال الماكينة، وكناخذ القياس من الجهة الحد ديال الماكينة، هي ديك كتعطيني 25 سنتيم، لانك انا مطراسيه ديما كنكون مطراسيه جلابه هذاك بحال لاباس الجيب كنكون عابرة ومطراسيه ليه، وكن باش ما نبقاش كل مرة ناخذ سنتيم طراسي، كل مرة ناخذ سنتيم نعبر به، لا. هنا البنات هذاك الخط الاول كيفاش غنوريكم دابا، حيت ما شاركتوش معكم غير خدمته كنت غادا خدامه فيه. شوفوا البنات هنا راه هاد الجلابه راه كتكون داك الثوب اللي الوسطاني كيكون مفروق على بديت، ما كنجمعوش اتجاه واحد، لا خاصنا نجمعوه نديرو في من هكا ومن هكا باش تبقى ديك الهبطه تكون غادا مقاده. هذا البنات هو الخط الوسطاني كما تتشوفوا اللي غادا فيه بحال هكا، كنبقى غادا بيه وفاطقه الثوب، ما كنتمش غادي الثوب يكون مجموع، خاص الثوب يكون فروق على بعضياته، ما يبقاش ما يتجمعش في جهة واحدة باش كتجي الخدمة بحال ديال اليد كما تشوفوا هنا. هذا هابطة في الثوب، هذا غير الثوب دابا دارت في الطرسان الثاني.